عزيزي المشاهد، هيدي الوصفة شهية جدا بنكهتها، بعجنتها، بخلطة اللحمة رح تكون كتير رائعة. إذا تابع معي هيدي الوصفة لتستفيد من كل ملاحظة بدنا نقدم لك إياها. السلام عليكم ورمضان مبارك. اليوم رح نعمل وصفة بيقولولها البيتزا التركية، أو خلينا نقول لحمة بعجين أو لحمة على عجين، اللي بدكن إياه سموها. أنا بعرف في بلدان عربية بتعمل شيء مشابه جدا لهيدي الوصفة، وأيضا عنا بلبنان كمان نحن بنعمل اللحمة بعجين تقريبا بتشبه هيدي الوصفة بشكل كبير، ولكن كما تسمى البيتزا التركية رح نعملها على هيدي الطريقة. مشاهدينا بتمنى انه تنال اعجابكم. عجينتها رح تكون رائعة جدا، شهية جدا، والخلطة كمان رح تكون كتير كتير شهية ورطبة. لذلك تابعونا وخلينا نبلش بالوصفة. بوعاء عميق بدي اوضع نصف كوب من الحليب السائل بحرارة الغرفة، وايضا نصف ملعقة شاي من الخميرة الجافة الفورية. بدي احركهم سويا. طبعا ما حنكتر خميرة لانه ما بدنا كتير خميرة بهيدي الوصفة. هلأ رح نضيف كوب وربع من طحين متعدد الاستعمالات، وايضا بدنا نرجع نضيف من بعدها نصف ملعقة شاي من الملح، وبدنا نحرك هيدي المكونات سويا. طبعا العجينة هون ما فيها سكر. هلأ من بعد ما نحرك هيدي المكونات رح نرجع نعجن هيدي العجينة بشكل جيد على اليد. بداية قد تبدو إلك هيدي العجينة متلاصقة، ولكن استمر بالعجن وما تضيف طحين تتماسك. من بعد ما تتماسك عندي رح ضيف ملعقتين طاولة من الزيت، وبدنا نرجع نعجنهم كمان لأحصل على عجينة طرية وجيدة جدا. هلأ من بعدها بوعاء برش بقلبه شوية طحين، وبوضع هيدي العجينة وبغطيها، وبدي ارجع اتركها بحرارة الغرفة فقط لمدة 35 دقيقة. كمان ما بدي خمرها كتير. هلأ بما انه عم نخمر العجينة بدنا نحضر هيدي الخلطة الرائعة. عندي طماطم مفرومة ناعم، رأس طماطم كبير، وايضا شوية فليفلة وبصلة صغيرة. بدي خلي الطماطم مع ميتها، هيدا مهم. وعندي ايضا شوية بقدونس مفروم وحص ثوم مفروم ناعم، وايضا ملعقة ونصف طاولة من معجون الطماطم، وايضا ملعقتين طاولة من الزيت. وبدي رش ملح حسب الرغبة، وبرجع بدي رش عليها فلفل احمر خشن جاف، وايضا ملعقة شاي من البابريكا، وبدي ارجع اضيف شوية فلفل اسود. هون بدي انتبه لانه الطماطم تكون عندي وفيرة، لانه هيدي الوصفة بحاجة لانها تكون هيك مشان ما تطلع ناشفة. بدي احرك هيدي المكونات سويا بشكل جيد ليمتزجوا. من بعدها عندي 200 جرام من اللحم المفروم ناعم، وهيدا اللحم لازم يحتوي على دهن، ما لازم يكون عندي بدون دهن لأنه بتطلع الوصفة جافة. هلأ من بعد ما ادعكن بشكل جيد بالملعقة أو باليد، هيدي الخلطة صارت عندي جاهزة بهيدا الشكل، رائعة ورطبة. في يزيد كمان الطماطم أكتر من هيك. هلأ عجينتنا صارت عندي بهيدا الحجم وخمرت عندي. طبعا بدي شكلها وقطعها، رح برمها شوي بإيدي وأرجع أقسمها لأربعة. هلأ صارت عندي مقسومة لأربعة تقريبا نفس الحجم. بدي دور كل قطعة لحالها تصير عندي بشكل مبروم ودائري.
هلأ بدي احط هيدي العجائن واتركها ترتاح فقط لمدة 5 دقائق لترتاح شوي من البرم. وبدي رش شوية طحين على الطاولة وابدأ برق هيدي العجينة. بدي رقها بشكل جيد، يعني لازم تكون رقيقة، وهون الهدف. لازم تكون هيدي العجينة رقيقة أول شي لتستوي عندي بشكل سريع، وتاني شي لتعطيني هيدا قوام الرائع اللي حتشوفوه عندي. لأنه إذا ما رقيتها رقيقة رح تطلع عندي شوي سميكة وما رح تعجبني. هلأ بستعين بشوية طحين كل شوي وبستمر برقها لنحصل على النتيجة اللي حتشوفوها هلأ عندي. هيدي النتيجة، شوفوا كيف الرق رح يكون، هيدا مهم جدا. هلأ بدي ارجع حط عليها اللحم، طبعا على لوح او اي شي برش شوية طحين وبدي اوضع هيدي العجينة. طبعا عملنا هيك لانه بدنا نرجع نسقطها بالمقلاية، وهذا الشي بيساعد انه تنزل عندي وتنزلق بشكل جيد. بدي وزع هيدي اللحمة بشكل تام، ويفضل انه لما نوزع اللحمة تكون متساوية وما يكون في فراغات، تطلع معي نتيجة جيدة. فلذلك مدوا هيدي اللحم بشكل جيد وعلى كامل العجينة. وهلأ هيدي العجينة صارت جاهزة عندي لتنزل على المقلاية. هلأ بمقلاية حامية جدا نزل هيدي العجينة، نار قوية، بس نزلها بخفف النار إلى الوسط وبغطيها وبتركها تقريبا لمدة دقيقة. هلأ رح بلش تتفاعل عندي وتستوي هيدي العجينة بهيدي الدقيقة، والبخار رح يستوي اللحم من الأعلى. بس تخلص عندي الدقيقة بدي ارفع الغطاء واتفقدها من الأسفل. شوفوا عندي محلاها، بس شوف هيدا المنظر، واستوت شوي. بخفف النار على الآخر وبرجع بغطيها وبتركها كمان لمدة دقيقتين وبرجع برفعها من المقلاية. طيب هلأ في عندي ملاحظة مهمة. مثل ما شفتوا حطيناها بالمقلاية، بعض الناس ممكن تسألني طب يا شيف كيف بدها تستوي اللحمة؟ أكيد تستوي اللحمة، ما اللحمة مفرومة ناعم ومخلوطة مع هيدي الطماطم وهيدي المكونات، بدها بس حرارة البخار بتستوي، فلذلك نحن غطيناها، ما في داعي للقلق. هلا إذا حدا بده يحطها بالفرن، في يحطها بالفرن على حرارة 200 مثلا بأسفل الفرن ديركت على الحرارة الأسفل، ولكن ما بحاجة يحمرها. بقول له من هلا إذا بدك تتركها بالفرن كتير بدها تشد عندي، فما يقول لي ليش يبست، بدي انتبه على خبزها بالفرن. ومهم جدا انه حطهم فوق بعض ليرجعوا يطرى قبل ما اقدمهم، لانه العجينه بس نشيلها رح تكون عندي ان كان بالمقلايه او الفرن رح تكون عندي شوي جامده، بس حطها فوق بعضها رح تطوي وتصير رائعه جدا. شوفوا عندي هيدي العجينة الرائعة، بس ارفعها من المقلاية رح تكون عندي العجينة شوي واقفة. هون ما في داعي للخوف ابدا، رح نعمل خطوة نحط ورق زبدة ونرجع نحط العجينة التانية فوقها ونغطيهم كمان، رح يطروا عندي وتشوفوا عندي النتيجة من بعدها رح تكون كتير رائعة. هلأ في يحطهم فوق بعض بدون ورق الزبدة، ما في مشكلة، كمان بيطلعوا طيبين وبياخدوا من بعض. شوفوا عندي كيف صارت العجينة طرية ورائعة ورقيقة عن جد كتير. إذا عملتوها رح تعجبكم لأنها مميزة. شي ولا أروع من هيك، عن جد كتير شهية خلطة اللحم والعجينة مستوية، ولا أشهى من هيك. مهم كتير إنه نرققها، بدنا نرقها رقيقة. بسم الله. وصفة كتير طيبة وسهلة، شوية لبن حدا وبيمشي الحال، كتير كتير رائعة. جربوها مشاهدينا الأعزاء، وجربوا هيدي العجينة، وإن شاء الله رح تنال إعجابكم. وإلى اللقاء بإذن الله، إلى حلقة مقبلة.